الرسالة الأخرى توجه بالطبع إلى من يحكموننا الآن ولحرب 23 أكتوبر، وسيحكموننا بعد 23 أكتوبر إلى غاية تشكيل حكومة جديدة شرعية. ما بالكم حاسمين حاسمين مع من يعتصم في ساحة القصبة، ولكنكم تتغاضون مع من يعتدي على المقدسات. لا نطلب منكم محاكمات سورية، ولكن فاعلوا القانون التونسي وشغلوا القضاء العام المستقل في المجلة الجنائية التونسية في القانون التونسي فصول تعاقب على التعدي على المقدسات ففاعلوها. في قضاء محاكمات رأي وفي محاكمات سياسية، اللي تعجبه نسمع ولا اللي ما تعجبوش ولا وسيلة إعلام أخرى ما عليه كان يا إما يعمل وسيلة إعلام ويعطي المنتوج الإعلامي اللي راه أسلم، ولا يتكلم وينقد ولا يكتب مقال ولا يعمل حاجة أخرى. ولكن ما نراش أنه أنا إذا وسيلة إعلام ما تعجبكش تقدم بها قضية المحكمة.